اهلا فيكم بحلقه جديده من ارابيا انبوكسينج. بليز وقفي تطلعي فيها. اليوم معنا ضيف، احلى ضيفه مثل ما شايفين، ساره بكنعان. هاي ساره. هاي. خليني اقول لكم شو حتقدروا تربحوا. نحن بنعمل كونتيست، عندنا كونتيست دائما بكل حلقه ارابيا انبوكسينج. بعرف بحضر لك حلقاتك. ماشي، بنخلي بس بحب نذكرهم، بنخلي المشاهدين يربحوا معنا. نحن عندنا شغله انا وساره كمان اللي هي اثنيناتنا بنحب كثير القهوه. صح. وكذا مره حاكيين على كيف بنكون اصلا قاعدين في قهوه. في قهوه. بس انت مخبرتيني مره كنا عم نحكي قد ايه صعبه انه عن جد when you're on set وقت عم بتصوري. ونحن بنحب القهوه، يعني في ناس بيحبوا التركي، في ناس بيحبوا العربي، نحن بنحب الاسبريسو. نحن بنحب كثير الاسبريسو. وقد ايه صعبه ايام اون سيت على التصوير ما فيك تلاقي اسبريسو واحد ابدا. بقى لانه من وراء الحب للقهوه وهالقصه اللي دائما بنلاقيها انه ما فينا نلاقي اسبريسو. لقيت لك شغله اختراع فظيع حاعرفك عليه اليوم وحيربحوه معنا، حيقدروا يربحوه معنا واحد من المشاهدين. خلينا بس بالاول بصير فيني اشرب اسبريسو على السيت يعني؟ بتصير فيك تشرب اسبريسو بالسياره، بالصحراء، على السيت، عن جد عم تحكي؟ وين ما كان. يعني عن جد خليكم معنا. بس حنرجع نذكرهم على السريع كيف بيعملوا تيلعبوا ويربحوا معنا باللوكي لايك جيف اواي كونتيست رول فيلم. قوانين اللوكي لايك جيف اواي كونتيست. اول شيء من هلا ورايح بكل فيديو حيبين معنا اللوكي لايك بوكس. اللوكي لايك بوكس هيدا هو اللوكي لايك بوكس. بيطلع كذا مره بالفيديو بطريقه عشوائيه، وفي يطلع وين ما كان بالفيديو. في يطلع هون، في يطلع هون، في يطلع هون، في يطلع هون. ووقتها بيبين اللوكي لايك بوكس حيطلع منه رقم. هول الارقام اللي بيبينوا بتسجلون باخر الحلقه، بتجمعون وبيطلع معكم رقم نهائي. تاني شيء وقتها بيصير معنا الجواب، بنروح على صفحه الانستغرام تبع ارابيا انبوكسينج، بنلاقي البوست اللي خصه بالفيديو اللي شفناه، وبنحط الجواب بالكومنتس تبع هالفيديو. بنعمل لايك لانه لاكي لايك للبوست، وبنتاكد نكون عاملين فولو للاكاونت، وبنعمل منشن لثلاثه من اصحابنا بالكومنت مع الجواب. ثالث شيء على يوتيوب كمان بنعمل لايك للفيديو لانه لاكي لايك بوكس، ونعمل سبسكرايب للشانل اذا بعد مش عاملين سبسكرايب. وهي شفتوا ما في اهين من هيك. بعد ما نكون لعبنا بننطر الاسبوع القادم وقتها بتنزل الفيديو جديده تبع ارابيا انبوكسينج، وحننزل بانر مع اسم الربحان بيشوف حاله ربحان. هالبانر حتنزل مش باول الفيديو، بنص الفيديو بطريقه عشوائيه. كل مره الربحان بيتصل معنا دغري على الدي ام على الانستغرام، وبنبعث له دغري الجائزه تبعه. مع ارابيا انبوكسينج صاحب كل لوكي لايك حياخد جوائز خوات. لكن هول كانوا الرولز. بقى خليكم منتبهين على وين بيبينوا معنا اللوكي لايك بوكسز خلال هالحلقه. شي مطرح حيبينوا. وما تنسوا انه خلال هالحلقه كمان حيطلع بانر تشوفوا اسم الربحان تبع حلقه الماضيه. وقبل ما فرجيكم على هذا الاختراع الفظيع، خلينا نحكي شوي بس عن ساره، لانه مش معقول ما نحكي شوي عن ساره. مين ما بيعرف ساره؟ ممثله لبنانيه. ريسنتلي شافوكي كل الناس بركي على التي في على سيريز مثل فيكسر، دانتيل. صح. وهلا عم بتصوري سيريز جديده داون تاون اسمها بدها تنزل برمضان. وفي شغله بعد ما بعرف اذا بتعرفوها عن مايا. ليه قلت مايا انا؟ ساره. هلا بقول لك ليه قلت مايا، لانه ساره يعني في ناس بينطروا كل حياتهم بيصوروا افلام وبس حلمهم يروحوا على الاوسكار. انت اول فيلم طويل، اول فيتشر فيلم عملتيه لعبه في اسمه بروكن كيز مع جيمي كيروز، راي على الاوسكار من اول مره. صح، من اول مره الحمد لله. اول شيء مين مايا قال هيك؟ لا انا عم بلعب دور مايا بفيلم بروكن كيز. هو عن جد عن جد كثير حلو، انتاجيا، اخراجيا، تمثيليا، في كثير ممثلين معنا. السكريبت كان كتير حلو. انا ممثله قبل شورت موفيز، بس بالنسبه لانه اتس ماي فيرست فيتشر فيلم اي فيل بليسد اند جريتفul انه رح يروح على الاوسكارز. راح على الاوسكار. لكن هلا ما زي حكينا لكم شوي عن ساره وشو بتعمل وكل شيء وما بعرف كيف بتلحقي. خلينا نفرجيكم الاختراع اللي حنحكيكم عنه اليوم وحتقدروا تربحوا معنا. بشير، اللي هو اتس ا بورتبل اسبريسو ماشين. بورتبل اسبريسو ماشين يعني بتاخديها معك وين ما تكوني، بتعملي الاسبريسو وين ما كنتي. والفظيع فيها لانه في كتير اسبريسو، بس بصير واحد بده يعوز مي سخنه لانه اخرتها. بس اذا ما في مي سخنه ما في حاجه، هيدي بتسخن المي تبع. يعني منك عايزه شيء غير الكبسول تبع
الكبسول تبع القهوه وتحطي لها شويه مي، بتكبسي الزر لحالها بتعمل يعني شو الاختراع الاخوات. خلينا نفتحها تنشوف كيف تجي. انا بدي افتحها. اوكي حاسه حالي عم بفتح كريسماس بريزنت. لانه اكيد اصغر من هيك. خلينا نشوف بعد في شيء بالعلبه. احنا دائما بنشوف شو هيدا مانيول. مش حنكب عاده نكب العلب، بس هيدي لانه حنبعثها ونهديها لحدا. ايه اوكي لكن قلنا هون اوبريشن مانيول. اوكي نحن ما بنعوز اوبريشن مانيول او ماي جاد خلي كيف عم نطلع فيها كانه شيء. خلينا نشيل هيدي مال نعزي. It هيدا is. تشارجر. قلت لي ما فينا نكب القلم. كب يلا بعملها احسن مني. وقبل ما نفتحها بس نلاحظ انه بيعطونا تشارجر للسياره، يعني اذا رايحين مطرح فينا نشرجها كمان نحن وبالسياره. هيدي فظيعه. هيدي بتعرفي في ناس هلا قلنا مزبوط نحن بنحب النسبريسو، بس في ناس بيحبوا يشربوا القهوه تبعهم. بس ما فينا نفتحها بقى هيدي لا حنبعث لهم وحده جديده. بقى هيدي أوكي. افتحيها. هيدي شو؟ هيدي تتعبي البن تبعك جواتها. يو ميك يور اون كابسول. يعني عرفتي كيف؟ اذا ما بدك تجيب كبسولة عادية، اذا ما بدك فيك تجيب أنت الكبسولة تحط- العادية فيك هيدي بترجعي بتستعمليها كل مرة. بتحطي البن اللي انت بدك يعني فيني تشربيه انا اروح جيب من عند ستاربكس من عند مين ما كان. فيك تجيب البن تبعك القهوة بتعبيها وبتستعمليها. هيدي ريوزبل كابسول. That's so nice. فهيدي فظيعة. هيدا شو؟ هيدا كمان للتشارجر. هيدا بنحطه تشارجر. كيف يعني هيدي تشارجر كبسولة. عادي. تشارجر عادي كهرباء بنشرجه. بقى انا امي ما بتخليني اكب قصص لا، بالبيت بس هيدي على بتكبيها. الارض إيه. فلا فهلا ما فيش خلق فش كبيت هلا خليك. نايلون. هلا خلينا نشوف الماشين. ثقيلة أول شيء. منا كثير ثقيله صبايا يعني منا كتير انه ثقيلة. اكسبتبل. أنا شو الحال؟ اوكي اتس نايس. شكلها مثل الباف السبيكر او شكلها شيء. مثل السبيكر. بعتقد بالقلب. يعني عن جد حلوة كتير. شو حلو شكلها. بورتبل اسبريسو ماشين. خلينا نشوف كيف تمشي. هينة كتير بالمبدأ لأنه درستها شوي. زر واحد. اوكي من هون عنا كباية لأنه بتجي مع كبايتها. لأنه أكيد إذا شي مطعم بركي ما عنا كباية. بقى هيدي بتصب القهوة تبعها. وهون بنحط الكبسول تبعها. هلا بنجيب كبسول بنجربها. بنرجع بنسكر هيدي. بنحط الكباية ونفتح من هون اللي هو بنحط المي. هلا هون فينا نشوف عنا هيدي المبرومة اللي هي بتسخن المي. وهيدي اللي هي السنسور اللي بتشوف امتى الحرارة تبع المي صارت مزبوطة. إنه غليت على القهوة. وهيدي الفلتر اكيد اوكي اللي بيعمل لها فلترينج. بقى في عنا تو اوبريتنج مودز. اول اوبريتنج مود حنحط مي عادي، يعني ما بنعوز مثل ما قلنا غير مي. نحط مي عادي. بنحط الكبسول بنكبسها هيك وبننطر حتسخن المي. وشي ما المي بس كبسه وحده شي ما تسخن المي لحالها حتنزلها بالفنجان وحترن. وقت تخلص بنشيل الفنجان وبنشرب. هلا هيدا الوقت اكيد يعني دائما لازم يكون في شيء مثل داون سايد انه منا مكنه يعني بورتبل. بتاخذ تقريبا بين 8 و10 دقائق تتسخن المي. هلا بنجربها. بس مش مشكل يعني تا واحد يكون عنده اسبريسو لانه هيدي ليك. الواحد يكون عنده اسبريسو على السات مش مشكل. بتنحط بالجزدان. بتروح معنا على السات بالسياره. بتكون بالسياره بتنحط بهيدي تبع السياره. بعدين كثير مناسبه للعجقه عندنا بلبنان. هيك على كل حال بالنسبه يعني للعجقه بتاخذك شي 4 فناجين مينيموم. وكمان عندنا ثاني مود اللي هو اذا عندنا اكسس لمي سخنه فينا نحط دغري المي سخنه هون. وهون بنكبسها ودغري بتنزل القهوه. وصار فينا يعني محل ما نعمل فنجان اذا بدنا نضيف اوكي فنجان كل 10 دقائق لانه بتاخذ وقت ترجع تحميها. اذا لا هلا هو اذا هي بتحمل مي لازم ترجع دغري تشرجها. لا هلا سؤال كتير منيح. مع شارج وحده حتعمل لك اذا مي بارده حتعمل تقريبا بين 4 و5 فناجين قبل ما تعوز نرجع نشرجها. اوكي اذا كان على الست ما فينا شرج فينا اعمل 4-5 فناجين. 4-5 فناجين اذا ما فيك تشرجي. بس مثل ما قلنا بيعطوك عنا فينا نحطها بالسياره. يعني ندور السياره نتركها 10 دقائق ربع ساعه بتكون رجعت شرجت. واذا عم نحط لها مي سخنه يعني عنا شيء بيغلي مي بس فيها تعمل تقريبا 100-120 فنجان على تشارج وحده. اكيد لانه تتسخن مي تصير تغلي مي لحالها هيدي بدها تاخذ انرجي كثير. اكيد. خلينا شو رايك نجربها. ايه بليز. لكن ناخذ الكبسول بنحطها نكبسها
هي كيف دغري. شفطت منها شفطتها. الهواء. ومن سكر هيدي ومنسكر نسمع كليك يعني اخذت مزبوط. اوكي. وحنرجع نسكر هيدي. كباية. هلا هون شو حنعمل؟ حنحط مي عادي، اوكي. يعني حنفتح قنينه، هيدي مي عادي يعني مي مش انه سخنه مي او شيء، فاترة. بعدنا مي فاتره. ومنعبي لهون وين حاطين لها انه قد ايه لازم نعبي، تقريبا بيعمل كل فنجان تقريبا 70 مليلتر مي. اوكي. ما هيك؟ هلا حنرجع نسكرها وحنكبس الزر هون، شفتي انه بيضوي معنا، وحيبلش يسخن المي، وشي ما يكون ريدي حيزمر وينزل القهوه، لكن حننطره 10 دقائق. شفتي؟ نطرنا 10 دقائق لحالها تقريبا 10 دقائق. هلا غليت المي، صارت لحالها عم بتنزل القهوه بالفنجان تبعها. انا رح دوق القهوه. انت حتدوقي القهوه، وهلا حنعمل وحده ثانيه بفنجان تفرجيكي كيف اذا يعني ثاني شغله اذا بنحط مي هلا بتقلك دغري انه خلصت هيدي مضويه خضراء. اوكي. نفتحها وصار عندنا. فيك تحط فنجان ثاني ايه؟ خلينا ولا لازم تكون مسكره لكن. بهيدا؟ يعني عن جد واو شو حلوه. خلينا نقول بدنا نعمل ثاني فنجان، انت عم تشربي فنجان، بدنا ناخذ ثاني وحده، نعمل فنجان لإلي، برجع بنحطها بنسكر، وما عندنا الفنجان بقى اللي حنزيد مي سخنه. طيبه. عملوا معروف شباب، خلي عندي هالايد السحريه بتزيد لي مي. هلا سخنا المي هالمره قبل بوقت، خلص ميرسي. اوكي. بقى مثل ما عم نشوف سخنا المي، بقى هون محل برجع بسكرها، بتصير ساعتها اسرع، ما بتاخذ 10 دقائق. ما بتاخذ 10 دقائق. محل ما اكبسها ثانيتين حاكبسها 5 ثواني. اوكي. بس هديها فوق الفنجان. هلا اكيد انه في انطر 10 دقائق اذا عندي هلا فنجان، لازم بس هات انه تكبسها ثانيتين بتصير تسخن المي ثانيتين بتسخن المي، 5 ثواني بتنزل المي دغري. مثل ما هي. حتعمل دغري، حتشتغل كانه مكنه نسبرسو دغري. ها ليك شو حلو الفوم ايه تبعها. بيعمل له فوم ما حلو كثير. معقول. هلا بديك هلا مش انه انضف شيء، بس عن جد مثل ما لازم تكون. تشيرز. تشيرز. لكن فكرت التقييم مع سارة أبي كنعان على البورتبل نسبرسو ميكر. نحن بنعطي علامات بثلاث قصص اللي هن التصميم، سهولة الاستعمال، والسعر. هلا بنعطي السعر بالاخر. ودائما بحذكر انتم اللي عم تحضرونا انه اللينك تبعه فيكم تلاقوه بالديسكربشن تبع الفيديو، غير اكيد لواحد منكم اللي حيربح هالمكنه معنا، وسارة اكيد لانه حنهديها هيدي. بقى بالتصميم ديزاين هون بتطلع معنا العلامه، قد ايه بدك تعطيها هون، قد ايه بتعطيها للتصميم معنا هون؟ بعطيها هيك نقول 8. 8 على 10. ليه؟ ليه؟ لانه مع انه هي كتير صغيره وبتعقد يعني، بس بعد بحس انه لازم تكون شوي اصغر تقدر احملها وين ما كان اكثر. لكن بسهوله الاستعمال، سهوله الاستعمال هي كتير سهله. خلينا نحط 9 تنعطيهم لانه هي كلها زر. واخيرا بالسعر، يعني قبل ما نعطي تقييم السعر اللي هو بيبين من هالميله تبع سكرين، تعرف قديش السعر؟ بتعرف قد ايه سعرها؟ هيدي البورتبل اسبريسو ميكر حقها $90. اوكي فير. ايه لانه اذا بدك تشتري مكنه تبع البيت بتبلش من $120 ل $600، بتطلع ل $600 وبتطلع ل $600. سو اي فيل لايك هذا وما فينا ناخذها وين ما كان، ما فيك تحملها وين ما كان. وكمان $90 زياده بالدولار. هلا نحن هون بلبنان، نحن خلينا كل مشاهدينا برا، هم ما عندهم هالمشاكل لان نحن عنا اياها. بس وين عم تنباع؟ بس انه حاطين اللينك، دائما بحط لهم اللينك بالديسكربشن وين فيهم يجيبوها. بس غير واحد منكم اللي حيربحها معنا وحنبعث له اياها. وكمان بدي ازيد شغله انا على السعر، انه $90 از فير لانه عم بيعطونا هيدي ريوزبل، يعني ما لنا مجبورين حتى نشتري الكابسولز لايام بيكونوا غاليين. صح. كابسولز تبع نسبريسو لانه جورج كلوني بده يدفع الفواتير بقى مغلينهم شوي. بس شو عمل له عقد جورج بس مش عامل له شيء جورج كلوني، بس بده يدفع الفواتير. بقى نسبريسو غاليين. هيدي فينا نشتري بن تبعنا بالكيلو ونرجع نعبي كل مره ونستعمله. يعني بقى هيدي بلاقي انه كمان
كمان بخفض السعر على اذا اشترينا مكنه، واكثريه المكانات بيطلبوا منا نستعمل الكابسولز تبعهم. بقى اشترينا مكنه صرنا مجبورين بالكابسولز تبعهم. هيدي فينا نستعمل تقرا شو ما كان. اي لاف ات. يعني مثل يمكن هيدا لازم يبعثوا لنا كبسول كمان تاني، بركي ضيعنا وحده يكون في وحده كمان كمان بركي اثنين، بس انه ما فينا اوكي، نجي بس على بهالسعر قد ايه بدنا خلص خلينا انا اتطلب شوي، ما بدنا اياهم يتحسنوا. دائما شفت الممثلين دائما بدهم. تفضل. فكرت بده يقول نسوان. لا ما قلت النسوان ابدا. بقى مهم بقى سعر فيري اكسبتبل $90، بس بعد ما اعطيني هالعلامه خلينا نقول 9 9 ل90. 9 ل90. لو كان حق 100 كنت قلت 10، ما كنت قلت 8 كنت توتيت. يعني هن بيمشوا هيك، السعر بيمشي هيك والنقط بينزلوا هيك. اوبس هيك اوكي. فايه خلينا شوي بس هيك. انا I wanna push for more. معك حق. بس على كل حال بقى شو بدي لكم، يعني ان شاء الله تكونوا عجبتكم هالحلقه. اكيد عجبتكم لانه صار هون يعني هيدي 100%، بس ان شاء الله يكون عجبتكم هيدي، ان تكونوا انتبهتوا منيح على كل اللوكي لايك بوكسز اللي بينوا خلال الحلقه. على كل وما تنسوا اول شغله رح تحطوا لي بوكسز فوق راسي. لا ما بعرف، بركي طلعت ما بعرف وين حيحطوهم. بس على كل حال ما تنسوا تلحقوا سارة على الفيسبوك تبعها والتويتر تبعها والانستغرام تبعها اللي مبينين هون. يعني عندك تقريبا فوق 1.5 فولورز اذا بنجمعهم. يعني عن جد بدنا عقبال 100 مليون. وكمان الحقونا وعملوا سبسكرايب بليز هون اذا بعد ما عملتوا سبسكرايب. وبنشوفكم بحلقه الجاي من ارابيا انبوكسينج. ميرسي كتير، ومن هون لوقتها تشيرز. سميني على وجهكم. انا